guys، كنتمنى تكونوا بخير. نتوما كنت في هذا الفيديو. المهم، قبل نبدا الفيديو ما ديروا like واشتركوا في القناه، ويلا نبداو. هانتوما كيش ما كتشوفوا، اليوم كما شفتوا في العنوان نمشي نقاد les mèches شعري. غادي نمشي عند واحد الصالون كنعرفو. دابا نوريكم داكشي كامل. دابا عاد فقنا، فطرنا ولبسنا، دابا دوشت. ايوا صافي، دابا نمشيو وخليكم على الفيديو باش تشوفوا داكشي اللي غادي نديرو. كنبغيكم بزاف بزاف بزاف، bye bye. سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه، صححت شويه. ايوا لالا، كنتمنى هذا السبت والحد يلقاكم بخير وعلى خير، الصحة جيدة ان شاء الله والنجاح لوليداتنا. ايوا دابا هي جات واحد الصالون هنايا، هادي واحد الكوافوره، داكشي مجهد moderne وداكشي زوين. هاد الناس ديالنا، هادي بحال بنتي ماشي. ايوا دابا عاد حطونا الدراري راهم مشاو. ايوا صافي، هانتوما بصح كان غير حدا مرجان، طريق الرباط. نمرة التليفون ديالها، بغات تريزيرفي نهار والساعة. كاين ال parc ديال الطوموبيلات، ها هو اللي جا البنات، اللي جابها باباها، اللي جابتها ماماها، كاينش في الزنقه، كاينه في الشارع، زوينه. ايوا يلاه نتوما بقاو معنا. قلت لك هنا مرجان، هنا كاين ال parc، البنات اللي جابتهم ماماهم ولا باباهم ولا كيلقاو فين يباركيو. هانتوما ايوا يلا دابا الصيف غيبدا. هي جات تصاوب شي حاجه، ها هي تتصايب وتكون تبان معاكم. هانتوما البنات ما كيبانوش لي هنايا، ولكن آية ها هي. يلا سلمي. سلام. يلا باش يجيو صحاباتك تا هما يصوبوا بحال آية. يلا. وقفي وقفي. ما بينتش. هانتي. بحال الدجاجة. دجاجة. عمدي عمدي باقي. اليوم غتشقاي ليا وغتجيب. من بعد نهضروا، نديرو شجرة. بنات، ها هي سهلة، شو ما شاء الله، جا هادشي زوين والخدمة زوينة، ماشي. شوفوا ما شاء الله. ايا شوف اش عجبها الحال. ولات ايا الزهر دابا. يلا سلمي. انتوما كي جاكم شعري؟ انا عجبني بزاف بزاف. يلا وقفي وقفي نشوف. هيا عاجبها راسها دابا. غدا نمشي لو جديدة للمدرسه. يلا البنات، حنا جينا ماكدو دابا، دير عليه 6 د العشية، فينا الجوع، هي كتموت بالجوع. ايوا صافي، حنا كنهضر دابا لان الفيديو فيه الموسيقى ديال ماكدونالد، ما يمكنش. قالت لي ايا ماما خصنا نحيدو الموسيقى. ايوا ما شاء الله عامرة ماكدو، عامرة عامرة، الوليدات الكبار الصغار. قلت لي ماكدو غير الدراري الصغار ولاو حتى الشراف ياكلوا النيت بحالي. ايوا صافي، ها هي دابا، ها هي الحقيقة راه كلات جوج د ماكدو، كلات ما شبعاتش وعاود كلات. كانوا الدراري وليداتي الله يحفظهم ليا ويخليهم ليا، كل واحد الله يخلي ليه وليداتو. والله الا دوزنا واحد النهار زوين، فطرنا وخرجنا انا وآية، دانا النيت مهدي حطنا ورجعنا وجا هو للدار، شوفي كيعيطنا في التليفون تا سالينا وجهزنا مشينا تغدينا. ايوا صافي البنات، حنا دابا نوضو نمشيو، بقينا ارتاحينا كانت الحرارة بزاف. ايوا صافي قلت للدراري يلاه نمشيو عند عمتهم، كاينه هنا في طنجه. ها هي كاسكروت ديالها ما شاء الله، عيطنا لها في التليفون لقيناها وجدت لنا كل شيء. بقينا شوية معاها وتجمعنا ومع بنتها وياهوز ولد بنتها، بقينا ايا عجبها الحال، دوزنا العشية الحقيقة مزيان. ايوا صافي ضربنا عاود الدورة، كلينا واحد الطبيسيل د الحوت غير هكا خفيف وصافي. المهم دوزنا الحد زوين. ايوا صافي البنات. المشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما دابا كيما كتشوفوا دابا صافي ساليت. نتوما شوفوا شعري علاش نطلقوا لكم، عجبني بزاف وكلشي قال لي زوين. شوفوا كاع صحاباتها عجبهم الحال البنات، انا عجبني اكثر منهم الحال. صح فاش كانت في الصالون دزنا، فاش مشينا لماكدو البرد ضرب لي مشى ليا الصوت، مشى لها الصوت، هي عاد كانت شوية العسل. ايوا صافي هانتوما دابا كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. قولوا لي في الكومنتات كي جاكم. تا ماما عجبها، انا عجبني اللون زوين وماشي عامر بزاف. دوري لهيه جا زوين بزاف، كيعجبنيش داك بزاف حيت هي باقا صغيرة على داك. ما بغاش نخسر شعري، درتي شوية بغاتو قلت لها يلاه بنتي تمشي ديريه معليش. ايوا صافي البنات صحباتها اللي بغا شي حاجة يمشي عند هاد البنت. فين كفردوس؟ لا بسلامه، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف.